علاش نخبي وعلاش ما عندي حاجة في الناس ما عندي علاش نخبي وعلاش انا ان شاء الله ديما لاباس واللي هضر خفف لي دربي انا ان شاء الله ديما لاباس. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين خواتاتي؟ لبس عليكم، نتمنى من كل قلبي تكونوا فرحانات وبخير وعلى خير، وشكرا لكم بزاف على المتابعة ديالكم حبيبات قلبي. صباح النور وصباح الورد وصباح الامل والتفاؤل واي حاجه زوينه في هذه الدنيا. كنبغي ديما نصبح عليكم بفال زوين وبفرحه زوينه وبنهار زوين ان شاء الله يا ربي. كتشوفوا هنا لابسه على اساس قريبه غادي نخرج. المهم ان شاء الله اليوم كان النهار ديالي كباقي الايام. نورمالمون كان خصني نمشي للخدمه، عيطات لي حبيبتي قالت لي امال تجي عندي ان شاء الله للكوتي غنجمعوا داكشي. الوغ وجدت حاجه خفيفه بالزربه كيف كتشوفوا بالحوايج ديال الخدمه ديريكتومون لا كويزين. بديت كنوجد في اللي قسم الله. حبيباتي غنوريكم شنو غادي نوجد يعني شنو غادي ندي، وكذلك فكره ليكم اللي جايينكم ضياف الغفله غتاخذوا منهم افكار. هنا حبيباتي خديت البصله 4 البصلات، 3 البصلات في هذه المقله الاولى، والمقله الصغيره درت فيها بصيله وحيده. هنا الكفته البنات كنت حاطاها على جنب على اساس غادي ندير بها شويه ديال لي بات الغدا، مي للاسف شديد تبدل البروغرام. مهم صدقت مديرهم في حاجه اخرى الحمد لله. هنا درت الكفته فوق هذيك البصيله غادي ندير مملحات ساهلين وبالموجوده حبيباتي. هنا درت هذيك الكفيته ان شاء الله غادي تدبل شي شويه، ماشي تدبل تحمر نورمالمون. والبصله اللي غادي تدبل كيف كتشوفوا البنات هذيك المقيله الاخرى درت فيها شويه هذيك سلطه مشويه، يعني الفلفله مشويه مع سميتها مع بصيله، وغادي نزيد عليها الطون. مهم وحده غادي ندير فيها الكفته والبصله، وحده غندير فيها البصله والفلفله والطون. بالنسبه للتوابل الملحه والبزار والثوم فقط. بالنسبه للشرمولات بجوج تقدروا تزيدوا فيهم شويه ديال الكمون الا بغيتو حسب الاختيار. انا غادي نحاول هذه اللي فيها الكفته غادي نزيد فيها لي شامبينيون طريين، وغادي نزيد فيها شويه ديال الفرomاج البنات ديال فيلادلفيا. وبالنسبه لهذيك المقيله الثانيه اللي فيها الطون والفلفله والبصله غادي ندير فيها غير الملح والبزار الماكسيموم. غادي نقدر نزيد فيها واحد شويه ديال الكمون والتحميره لان الحوت الطون كيبغي الكمون والتحميره كيجي صراحه الله غزال. هذه فكره غزاله، وهانتوما غادي تشوفوا شنو غادي ندير بالموجود اللي عندي في الدار. يعني ما دايراش في بالي حتى شي فكره، دخلت الكوزينه شنو عندي ديريكتومون بديت والحمد لله ربي كينزل البركه في يديا دائما، ومن القليل كنخرج الكثير والحمد لله يا ربي. حبيباتي غادي نخلي هادشي كيتشحر مزيان. الكفته ضروري انكم تخليوها تحمر حتى تنشف باش كتجي زوينه في هذوك المملحات اللي غادي تشوفوا معايا ان شاء الله دابا. بالنسبه لهذيك الشرموله الثانيه ديال الطون زدت فيه شويه ديال صوص طوماط البنات باش كتحمض واحد شويه. صوص طوماط يعني جاهزه، زدت شي 2 المعالق. كيف كتشوفوا راني كنزيد في الطون. للاسف الشديد الكاميرا ما كانتش مقاده مزيان لانني كنت مدروكه والوقت قريب عليا، ويعني كيف قلت لكم ما كانش عندي لو طون بزاف. كان خصني نوجد هادشي في اقرب وقت باش ما نمشيش بيديا خاوين. او ميم طون ما كيعجبني الصراحه بزاف نشري داك التخربيق ديال الزنقه، ما كيعمرش ليا عيني وما تيتكالش. يعني كتدي هذيك الطورطه كتحط كلشي كيبقى كيشوف فيها سي بون. الناس محتاجين ياكلوا هكا حاجه زوينه ديال الدار، لا انا لا ناس اخرين. ميم انا في الدار ديالي جو بريفير مثلا كالكان يجي عندي يجيب لي مثلا خبيز ديال الدار، يجيب لي كسره ديال الدار ولا حرشه ولا مسيمنات ديال الدار، كو يجيب لي واحد طورطه ديال برا ديال باتيسري. كل واحد عاوتاني عنده فكره اخرى في دماغه. لي باتيسري لا كانوا هكا زوينين سا شونج مره هكا في الجليسات. مي كيف كنقول لكم انا بنت الشعب بلديه عزيز عليا داكشي طيب بيديا ديال الدار. هنا في هاد الجهه زدت شويه البنات ديال الحار. هذيك لاصوص ديال شيلي طاي مهم حاره واحد شويه كتبنن مع الحوت كتجي غزاله. وان شاء الله غادي ندوز معكم تتمه المقادير. المهم شنو اللي عندي في لي بات نورمالمون عندي سميتو لا بات فويتي عندي جوجات في الثلاجه. غادي ندير بحال لي كرواسون غادي نعمرهم بهذوك ديال الطون. وبالنسبه للكفته كيف كتشوفوا راني واقيلا زدت شامبينيون ولا يلاه غادي نزيدو دابا لان كندير غير في المونتاج. سي بون. هنا
زدت البنات درت الفرماج كيف كتشوفوا. انا الفرماج خصني نطيب ديما بالفرماج. هنا فاش كتكثروا شويه ديال الزيت هكا الزيتون كيخلي ديك الشرموله كتجي بنينه بزاف البنات. في الجهه الاخرى درت القزبر والمعدنوس ودرت لي شامبينيون فريسكو طري فري. غادي نسد عليه بالغطايه وغادي نخليه كيتحمر. غادي يدبل ودرتو هو الاخر. علاش بزاف غيقول لي علاش ما درتيش في الاول؟ درتو هو الاخر باش يبقى شاد لوغو ديالو، تبقى فيه ديك النسمه زوينه هو والقزبر والمعدنوس، كتبقى الريحه ديالهم عاطيه وزوينه البنات. لي شامبينيون راك شفتو دغيا كيطيبوا دغيا كيدبلوا، خاصه لا غطيتو عليهم ولكن خصني هاد الحشوه تكون ناشفه تماما ما يكونش فيها نهائيا الماء. هذه للاشاره، نتوما ديروا اللي موجود عندكم. ودابا غادي نبدا معكم في الحلو. غادي ندير واحد الكيك بلو سيترون بواحد الصلصه رائعه جدا، ناجح مليار في المية وساهل بزاف. هنا طفات ليا الكاميرا ولكن غنشرح لكم كل شيء بالتدقيق. هنا حبيباتي خديت الغوبو، درت 4 ديال البيضات، كاس ديال السكر سنيده، كيتضربوا مزيان مع بعضياتهم حتى كيبدا اللون ديال البيض كيتبدل. قبيصه صغيره ديال الملح، درت البنات كاس ديال الزيت النباتيه وكاس ديال دانون البنات، يوغورت طبيعي يكون فيه يعني ناتور من الاحسن، وخا يكونوا فيه هذوك الحبيبات ديال لي فخوي سي با غراف. المهم هو انكم تضربوا كلشي مزيان. انا درت هذا كيجيني كريموزو كيجي زوين بزاف. صافي حبيباتي غادي نضرب كلشي مزيان. كيف كتشوفوا داك الخليط كيرغوي بزاف وكيولي بحال شي كريم. غادي نزيد حبيباتي 2 الكيسان ونصف ديال الدقيق الابيض وخماره ديال الحلويات، وغادي نزيد عصير ديال حامضه، وغادي نزيد حبيباتي القشور ديال حامضه غادي نعصرها وغادي نحكها. كتحكوها في الاول عاد باش كتعصروها. هذاك هو السر اللي ديال هاد الكيك العجيب ديالي اللي كلشي كيحماق عليه، كيجي روعه، كيجي بحال يعني بحال الكيك ديال المحلات. سبق لي كنت بليزيور فوا كليت هذوك لي كيك ديال سيدريك بيرنو بالنسبه للبنات اللي في نواحي ديال شامبيري. يعني كيديروا واحد يعني لي غاتو غزالين بزاف. المهم البنات راه كيجي روعي، كيجي بحالو المذاق وهذيك لاصوص اللي كتجي فوقو كتجي غزاله. المهم البنات ان شاء الله نتمنى تكونوا فهمتوا الكيك. راه ساهل ماهل ما فيش بزاف ديال المقادير، يعني كيك عادي جدا. 4 البيضات، كاس زيت، كاس سنيده، خماره الحلوى، 2 كيسان ونص دقيق ابيض، كاس ديال دانون وصافي. وكديروا قشور حامضه وعصير حامضه فقط حبيباتي. غادي دابا هنا فاش زدت الدقيق والخماره غادي نقوس عليهم البنات يدوروا يتجمعوا على خاطرهم باش ما يطفاش ليا هذاك البيض. وغادي نوجد المول ديالي البنات ديال اكسيون، شاريه بواحد 5 اورو هكاك. غادي ان شاء الله ندهنو بالزبده بالزبده والدقيق. كنفضل دائما الزبده والدقيق كيجيو زوينين وكيحمروا لينا الكيك، تيجي من الاحسن. الفران شعلته ديجا باش كيسخن، باش هكا كندرك الوقت. كيف قلت لكم عندي تقريبا ساعه ديال المكانه، خاصني نقضي كلشي بالزربه وباش نمشي يعني للبلاصه فين غاديه. هنا المول هو هذا، فيه الداخل هذوك التقيبات هكا كيجيو غزالين. صافي غادي نمشي للطبله الجهه الاخرى حبيباتي باش نوجد معكم. المهم هنا البوطاجي كامل عامر ما نقولش لكم بالمعن. وانا ما بغيتش حبيباتي ما بغيتش نبدا نغسل دابا. انا نورمالمون كنحاول كنخدم كنشقاو داكشي وكنحاول كنغسل كندير في لافيسيل كنقي. اليوم ما عنديش لو طون، خصني غير نطيب ديريكتومون ونخرج، ما نزيدش نبرك حتى دقيقه في الدار. صافي غادي ندخلها للفرن. هنا كيف كتشوفوا فاش بغيت نخوي الكيك هزيت يدي الفوق باش الكيك تيجي فيه دوك الفقاعات وكيجي يعني طالع. غادي ندخلها للفرن اللي مسخن على درجه حراره 180. نحطها من الاسفل باش هكا تحمر لينا يعني طيب لينا من التحت ومن الفوق ومن كل شيء.
صافي هذا ما كاين. هنا دابا غادي نجي المملحات ديالنا. هنا خديت لاباط فويتي البنات، كيف كتعرفوا انا راه ما كتخطانيش من الدار باسكو عزيزه عليا بزاف، كتعتقني في بزاف ديال المواقف. اون بليس كنطيب بها دائما. ما عندناش البنات باش ما نكذبوش على ريوسنا، النساء العاملات اولا مام اللي باركات في الدار ما عندناش الوقت باش نبقاو نصايبوا في الباط فويتي، فاكيد كنشريوها. وكنظن كلشي البنات كيديروا هكا الا اللي مساليه فريمون لراسها باش تصايبها وداكشي. فهاد الشيء اللي كاين البنات، عصر السرعه، والمهم كنحاولوا نديروا حاجه ديال الدار او ميم طون لا قدرنا نقصوا علينا التعب ديال حاجه اخرى راه كنقصوه علينا. هنايا جات عندي صاحبتي لقاتني كنزرب، قالت لي امال غنشرب معاك قهوه، وجات مسكينه تشوفني او ميم طون بركات مسكينه حدايا، انا كنشقى وكنقاد وهي مسكينه باركه حدايا. هنا لاباط البنات لان عندي الكوزينه سخونه بزاف بالزربه، لاباط يعني فيها الزبده، فبالزربه بدات كطيح ليا. المهم انا صاحبتي باركه انا كنحط فيهم وهي كتقاد ليا. صافي اخواتاتي غادي نسدهم على هاد الشكل. غادي ندير جوج نورمالمون ديال غندير لاطه، يعني غادي ندير جوج ديال هاد لي بات. وتبارك الله راه كتخرج. هانتوما غادي تشوفوا التبصيل تبارك الله اللي عمرت، والله العظيم هذاك تاكلوه في غدا ولا عشاء فريمون كيشبع. زائد درت تحتها سلطه، درت لي طوماط، درت الفرomاج، الزيتون، ديكوريتها هكا من الفوق. جا واحد الطبق والله العظيم انا بحال هذاك نقدر نتعشى به ولا نتغدى به نورمال، كيشبع. الناس دابا بزاف ما بقاوش باغيين يجيو عندك وتحطي ليهم حاجه حلوه ولا تحطي ليهم دي بيسكوي ولا نو. البليبار كيبغيها كيجيو ولاو الناس كيبغيو بزاف هكا المملحات. وحنا سبحان الله ولفنا فاش كنمشيو لشي بلاصه ما كناكلوش في الدار، كنقولوا غادي نمشي عند فلانه مثلا ندير كوتي صغيره ناكل في الدار ونمشي ناكل عندها. فحاجه زوينه انك تحطي اطباق مختلفه ومتنوعه اللي تيكون فيها شويه المالح شويه الحلو، واللي بغى شي حاجه كياكلها وكيجي عندك غير اللي كيبغيك الحمد لله. المهم حبيباتي هنا خديت لاباط فويتي، لاباط ديال شنو كيقولوا ليها، الورقه ديال البسطيله باردون البنات، تخلط عليا تخلط عليا الدق. هنايا الورقه ديال البسطيله البنات قسمتها على جوج كيف كتشوفوا. الورقه ديال البسطيله ما كتخطانيش، فاش كندير لي كورس ديما كنجيب وحده ولا جوج كنحطهم في الدار، منها كناكل منهم كنخربق بيهم هكا تويشيات، كناكلهم هكا دي فوا مع الحريره مع لاصوب مع كنعمرهم. ودي فوا البنات كتجيك حاجه على غفله، جايك شي واحد على غفله غادي لشي حد عند شي حد كتصيبي باش كديباني. البنات اللي غتعجبهم الطابليه ديالي جاتني من تركيا البنات، جابتها اليهوده فاش مشات لتركيا كتحمق فنه، عرفتي غزاله بزاف. اول مره صراحه كنديرها عجباتني حيت انا كنبقى كنشقى وكيخصني ديما فوطه حدايا سينو كنسى وكنمسح في كنمسح في حوايجي. وديما كانت ملي كنت صغيره كانت ماما ديما كتخاصم عليا كتقول لي اللي كيكونوا حادقات راه ما خصهمش يمسحوا في حوايجهم، كتقول لي ما بغيتش نشوف طابليتكم عامره ولا جنابك عامرين. المراه اللي كتكون فحله وحادقه خصها تخلي ديما جنابها نقيين، والطابليه الا درتيها تبقى ديما نقيه. والله يرحم والدينا ويحفظهم لينا يا ربي، ويرحم جميع والدين البنيات اللي كيتفرجوا فيا واللي ماتوا الله يرحمهم حتى هما ويوسع عليهم، الله يعطينا الرحمه ديالو. هنا البنات كان الزيت سخون بزاف غير حطيتهم دغيا تحمروا. دابا غادي ننقص واحد شويه ولكن ماشي بزاف باش ما يشربوش ليا الزيت، وغادي نقلبهم ما شربوا لا زيت لا والو، جاو غزالين البنات كيحمقوا بنانين ما نقولش ليكم. لي شامبينيون طريين مع البصله مع الكفته مع داك الفرomاج ديال فيلادلفيا، عرفتي كيصرعوها كتجي واحد البنه يا سلام. كيك ديالي وجد. ايوا هنا حبيباتي هاد الفيديو ما عوالاش والله العظيم غادي نصورو نهائيا، يعني جا على غفله. اي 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 حيت لي اول مره اختي دشنت وداك الشيء علاش راه تخلعت كنصحابها واش لصقات. شحال خايبه تكوني كتصوري شي حاجه وتخسر لك. الحمد لله يا ربي بعدا ما خسرات حتى شي حاجه. هنا البنات السر فاش غنقولوا لكم دابا ان شاء الله في هذاك هذيك الحشوه ولا شنو غنقول لكم شنو هي هذيك لاصوص باردون، هذاك لاصوص الحلو اولا هذيك الصلصه الحلوه الكريم اللي جاي خفيف بزاف البنات ساهل ماهل. انا غنقول لكم كنت باغيه ندير الشوكولاط الابيض ما عنديش، عندي غير الكحل.
بغيت ندير البنات كريم باتيسير بالحامض، ما عنديش البيض، الوغ شنو درت البنات في هاد الصلصة، درت البنات كاس لاروب ديال الحليب، زدت عليه معلقة ديال المايزينا، وزدت عليه عصير ديال حامضة وقشور حامضة، وزدت عليها البنات واحد شوية ديال السكر، خلطت كلشي مزيان على نار مهيلة تختار، وخويته فوق هذاك الكيك، جا رائع. والفكرة جاتني غير في دماغي، وهي نفس الصلصة تقريبا اللي كيديروا في المحلات، غير هي كيزيدوا فيها البيض. انا ما عنديش البيض، ما غاديش نموت اختي بلا بيض، خصني نديباني باللي كان. وهذه هي المراه اللي تتكون يعني اللي كتكون كتخرج راسها. كيعجبني صراحه الله دي فوا نخرج شي حاجه من والو، من داكشي اللي عندي في الدار بالموجود نقضي، ما كنتشرطش بزاف. الحمد لله اللي لقيتها قدامي كنديباني بها وكلشي تبارك الله كيطلع. هنا درت البنات لي رجعتها يعني زوينه، جات غزاله الديكور وداكشي، جات فنه. هنا كانوا عندي طريفات البنات ديال الحامض، كنت صايبت بهم العسل في الدار، دايراهم في الكونجيلاتور، كنخليهم غير للتزيين كيجيو فنين. هنا كيف كتشوفوا درت شويه ديال الشوكولا، درت شويه ديال فيريرو، جاو غزالين وجات بنينه. يا سلام البنات، كنتمنى كلكم اخواتاتي تجربوها، كيك رائع ما تشبعوش منه. صافي حبيباتي، دابا غادي نمشي اخواتاتي نحط داكشي في الطبيله، نوجد راسي نشوف شنو غادي نلبس. يعني راني دركني الوقت، سي بون، هذه هي الوقيته اللي خصني ما نزيدش نتعطل حتى دقيقه، نلبس صافي ونخرج. كيف قلت لكم في ظرف وجيز جدا، يعني تقريبا ظرف ساعه حطيت فيها هذا الشيء، ماشي شي وقت اللي طويل بزاف. ورمشة عين ما شاء الله. شنو كتفضلوا البنات نتوما هكا؟ الا جا عندكم شي واحد يجيب لكم شي حاجه هكا مصايبه في الدار وكتشهي وزويونه، تزيين قاديتو بداكشي اللي عندي في الثلاجه، اولا يجيب لكم شي حد شي حاجه مشريه من برا. المهم انا كنفضل شي حد يجيب لي شي حاجه ديال الدار، كنتشرط زعما راني كنهضر من نيتي. لا والله العظيم البنات كنهضر معاكم يعني من قلبي. جيم بيان حاجه ديال الدار، واخا غير الخبز شي تصايبيه في الدار تجيبيه ليا، جو بريفير كو هذيك الطورطه ديال الباتيسري. جاني الورد عاوتاني اليوم، جاني الورد البارح وجاني الورد اليوم، بصحتي وبراحتي. الله يجعل ايامي وايامكم كامله ورده البنات. المهم اللي باقا ما دارتش لايك دير لايك، شجعوني، وشكرا لكم بزاف على المتابعه. خليو لي تعاليقكم الغزاله وقولوا لي واش عجبوكم هاد الوصفات. احبكم في الله، وخليت لكم الراحه يا الغزالات ديالي.